طيب بيقول لك ايه بقى؟ اول سؤال في الكويز كان بيقول لك الاتي، بيقول لك لو الفوليوم بتاع الليكويد ويتنج 300 كيلو 3000 كيلو جرام، ده ايه ده يا باشمهندس؟ ده الماس صح كده؟ طيب وعندك 4 كيوبيك متر، يعني ده الايه؟ الفوليوم بكام؟ ب4 ايه؟ متر ايه؟ كيوب. دي فيها مشكله؟ بيقول لك بقى الرقم اللي هو 0.75 دوت بيمثل ايه؟ طيب باشمهندس انت معاك ماس على فوليوم، باشمهندس هو الرو مش بتساوي الماس على الفوليوم؟ باشمهندس الماس بكام؟ لا اتكلم معايا. 3000 صح؟ قال لك بعد كده على الاربعه كل ده هيطلع بكام؟ 750 صح كده اهي، 750 كيلو جرام لكل متر كيوب. دي فيها مشكله؟ باشمهندس هو السبيسيفيك جرافيتي كانت بتساوي ايه؟ الرو بتاع الفلويد على الرو بتاع ايه؟ الووتر، اللي هو 750 على ايه؟ على 1000 اللي هو بكام؟ ب 0.75. فلما يقول لك الرقم ده بيمثل ايه يا باشمهندس؟ قول له يا باشا السبيسيفيك جرافيتي اهي بس. صح ومش صح؟ ادي اول واحده. طيب الثانيه، خلي بقى الثانيه هنا بيقول لك ايه في الثانيه؟ بيقول لك يا باشمهندس الكابيلري رايز في 4 ملم تيوب، يعني عندي الديامتر بكام في الاولانيه؟ الاولاني الديامتر ب 4 ملم. قال لك يا باشمهندس الكابيلري رايز بتاع ال 4 ملم دي ب 7.5 ملم، يعني الاتش بكام؟ ب 7.5 ملم. حلو قوي. قال لك لو تيوب ثانيه، تمام؟ التيوب الثانيه ديت 3 متر ديامتر، يعني دي 2 بتساوي 3 متر. قال لك هات لي بقى الاتش 2 بكام في التيوب الثانيه. علشان تعمل كده يا باشمهندس انت محتاج تعرف هي العلاقه ما بين الديامتر وما بين الاتش ايه؟ علاقه طرديه ولا عكسيه؟ قال لك يا باشمهندس بص انا ما بفهمش، انا عندي الكابيلري رايز هو عباره عن الاتي، عندي الميه، عندي التيوب اهي، وعندي كده وكده صح، وعندي كده صح ولا مش صح؟ دي فيها مشكله؟ قال لك يا باشمهندس الموضوع بسيط، انا هدوس في السيجما هضربها في كوزين الثيتا هضربها في لينس، واللينس بتاعي اللي هو ال 2 باي ايه؟ او الباي في الدي، مش 2 باي ار او الباي في الدي. كل ده يا باشمهندس هيساوي ايه؟ هيساوي الويت. الويت بيساوي ايه في ايه؟ الجاما في الفوليوم صح؟ الجاما خليها جاما مفيش مشكله، في باي على 4 الدي تربيع، كل ده هضربه في ايه؟ في الاتش صح؟ طيب حط بقى الكلام ده كله قدامك اهي، باي دي سيجما كوزين سيتا، دي هتروح مع دي ودي هتروح مع دي. باشمهندس في العلاقه دي كلها اللي قدامك فين الاتش وفين الدي؟ اهي الاتش مضروبه في الدي صح ولا مش صح؟ يعني لو الاتش زادت الدي هيحصل فيها ايه؟ هتقل صح ولا مش صح؟ فالعلاقه ما بين الاتش والدي علاقه طرديه ولا عكسيه؟ لا، لما الاتش بتزيد والدي بتقل فدي علاقه عكسيه. ركز بقى معايا بالله عليك. يعني دلوقتي لما اقول اتش 1 على اتش 2 بتساوي دي 2 على دي 1، دي فيها مشكله؟ ينفع تعوض؟ الموضوع خلص. لما احط الاتش 1 ب 7.5، الاتش 2 محتاجها، الدي 2 ب 3، الدي 1 ب 4، تعرف تجيب الاتش 2؟ هتلاقيها بتساوي 10 ملم. بس كده. بس سهله وبسيطه والله، بس فكر شويه. طيب الثالثه بتقول ايه؟ بتقول لك النيوتنيان لو بتاع الفيسكوستي. باشمهندس ايه القانون بتاع الفيسكوستي؟ لا قول. ايوه الشير ستريس بيساوي ايه؟ الميو في الايه؟ في الفي ماكسيمم على البي دوت في الحاله اللي هي الاسامبشن بتاعنا، مفيش مشكله. بيقول لك بقى النيوتنيان لو دوت بيريليت في الفلويد ايه؟ يعني بيقول لك النيوتنيان لو ده هل هو عباره عن ماس واكسلريشن وفورس، ولا مومنتم وفورس، ولا شير ستريس والريت اوف ديفورميشن؟ يا باشمهندس هو عباره عن شير ستريس، ودوت اصله الدي في بير الدي واي اللي هي الريت اوف ايه؟ ديفورميشن. صح ولا مش صح؟ دي فيها مشكله؟ طيب تاني، انت عندك القانون الاصلي يا نجم بيقول لك ان الشير ستريس بيساوي الفيسكوستي فاكتور في ايه؟ في الدي في بير الدي واي. وانا في الاول خالص لما جيت شرحت لك قلت لك ده عباره عن شير ستريس وده عباره عن الريت اوف ديفورميشن. حتى لما انا جيت قلت لك العلاقه ما بين الدي في بير دي واي والعلاقه ما بين الشير ستريس، العلاقه عامله كده صح؟ وقلت لك الميل دوت اللي هو الميو. فراح بيقول لك النيوتنيان لو اللي هو القانون دوت بيعبر مع ايه مع ايه؟ هو شير ستريس مع ريت اوف ديفورميشن. بس. طيب الرابعه بقى ركز معايا فيها. بيقول لك ايه؟ بيقول لك دلوقتي انترنال بريشر بتاع 25 ملم دايمتر، يعني انا عندي الدايمتر بكام؟ ب 25 ملم بتاع فري جيت. وبيقول لك السيجما بتساوي نص
نيوتن بير متر رن. باشمهندس الفري جيت ده هل هو عباره عن صوب بابل؟ طب ووتر دروبلت؟ طب كابيل الرايز؟ قال لك لا، كل العباره ان هو عندك الخرطوم ده، فاكره؟ فاكره، وانا شرحته لك على فكره. قلت لك انت بتعمل ايه في الخرطوم ده؟ انت بتقسمه نصين، فهيبقى معاك الشكل كده اهو، كده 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 كده، صح ولا مش صح؟ فاكر الكلام دوت؟ قلت لك يا باشمهندس السيجما بتتضرب في لينس بتساوي البريشر بيتضرب في اريا، صح الكلام ده ولا مش صح؟ طيب باشمهندس البريشر بتاعي هيتضرب في انهي اريا؟ قال لك لا، مش اللي جوه، هي الاريا بتاعتي، هي الاريا دي يا جماعه، دي الاريا بتاعتي، مش اريا الدايمتر، مش الاريا بتاعت الدايره، لا هي الاريا بتاعت المستطيل اللي قدامك دوت، اللي هو هنا دي وهنا ال. فاهم حاجه؟ فانا هقول له البي في الدي في الايه؟ في ال. دي فيها مشكله؟ كل ده بيساوي ايه؟ بيساوي السيجما، بس هنا انت عندك 2 سيجما، سيجما داخليه وسيجما خارجيه. هضربها في لينس. ايه اللينس اللي متوزعه عليه السيجما؟ قال لك هي على ال كلها. قال لك هنا في سيجما، كل ده في سيجما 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 سيجما، فقال لك انا هضربها في ايه؟ في ال. دي فيها مشكله؟ بعد اذنك مش ال ممكن تروح مع ال، ومعاك الدايمتر ومعاك السيجما، تعرف تجيب البريشر، صح ولا مش صح؟ دي فيها مشكله؟ ماشي. بيقول لك بقى السؤال الخامس، وده اللي الناس كتير قوي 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 وقعت فيه. بيقول لك ايه؟ بيقول لك هو الدنسيتي في على وجه الارض بتساوي 1000 كيلو جرام بير متر سكوير، بير متر كيوب. بيقول لك بقى لو انا طلعت على سطح القمر، وسطح القمر دوت الجرافيتي بتاعته سدس الارض، فالرو بتاعته بكام؟ الرو بتساوي كام؟ نقط. الناس كلها بسم الله الرحمن الرحيم يا باشمهندس انا عندي 1000، طلعت على سطح القمر فهيقل السدس يبقى 1000 على 6، اختار الرقم. طبعا الكلام ده غلط. ليه؟ لان يا باشمهندس هي الرو بتساوي ايه على ايه؟ الماس على ايه؟ الماس على الفوليوم. هو الماس اتغير؟ الفوليوم اتغير. طب الويت اتغير؟ الويت اتغير، صح؟ لان الويت بيساوي ام في ايه؟ في جي، صح كده؟ ففي حاله الرو لا يا باشمهندس، الرو مش هتتغير، مش هتتغير، وساعتها هتختار الرقم اللي بيساوي 1000 كيلو جرام بر متر كيوب، اللي هو مش موجود اصلا. قال لك بقى يا باشمهندس لا هو موجود، اللي هو 62.4 باوند بير الفيت اس 3. لما تيجي تحول دي لده هيطلع ب 1000. ودي فهمت حاجه؟ كان ايه؟ هو ليكويد، ذا دينستي اوف ليكويد. برضه مش هيتغير في حاجه، هو الرو بتساوي ماس على فوليوم. ايه علاقه؟ ماس على فوليوم، ماس على فوليوم. ايه؟ بتتاثر بالحراره والضغط. طب هو جاب سيره الحراره والضغط؟ هو جاب سيره الجرافيتي. فرقت معاك في حاجه؟ شكرا. طيب دي فيها مشكله يا جماعه؟ دي فيها مشكله، ناس كتير وقعت فيها. ها؟ على فكره المسائل دي كلها 100 ترم وكويزز، ها؟ يعني ما بجيبش اي حاجه من دماغي والله. ماشي. صح وغلط بقى. بيقول لك ايه؟ بيقول لك a fluid is defined as substance that deform continuously when acted by shearing stress. بيقول لك يا باشمهندس هو الفلويد ده عباره عن ماده، الماده دي بتتغير مع الشير ستريس؟ اكيد صح، ده هو ده الديفينيشن اصلا بتاع الفلويد. تمام؟ فهتقول له ايه؟ ترو. طيب اللي بعديها بيقول لك الفيسكوستي بتاع السي او 2 بيديكريز لما التمبريتشر تنكريز. بيقول لك يا باشمهندس الميو هل هتقل لو التمبريتشر زادت؟ هو صح في حاله الليكويد، انما ده كان ايه؟ كان غاز، فغلط يا باشا. العكس. اللي بعديها بيقول لك الدنسيتي بتاع الاو 2 بتاع مين؟ الاو 2 بينكريز ويز بريشر. الدنسيتي بتنكريز ويز البريشر. مين قال كده؟ لو انا زودت البريشر ايه اللي هيحصل في الفوليوم؟ هيقل. باشمهندس هو ايه العلاقه ما بين الفوليوم وما بين الرو؟ علاقه عكسيه، يعني لو الفوليوم قل الرو هيحصل فيها ايه؟ هتزيد، يبقى ترو. تمام. طيب بيقول لك الكابيلري رايز نتيجه الدنستي والفيسكوستي. يا باشمهندس الكابيلري رايز هل ليها علاقه بالدنستي او الفيسكوستي؟ هتقول له لا طبعا، بس ده الامتحان يا جماعه.